السلام عليكم. موضوع اليوم بهم الناس اللي اخذ حماية سنة او اقامة مؤقتة في المانيا، وللناس اللي جاية جديد على المانيا وعلى بعض الدول الاوروبية اللي بتعطي اللي صارت تعطي حماية مثل المانيا والنمسا للاجئين بدل اللجوء الكامل. انا هالنقطة اللي بدي احكي فيها ركزت عليها كثير بفيديوهات سابقة للناس اللي بتعمل محكمة اللجوء، انه الجيش نقطة اساسية. فلما تروحوا على المحكمة حكيت وقلت ركزوا على مسألة العسكرية، انه انا ما بدي اروح للعسكرية، ومثل ما بتعرفوا انه الجيش عنا الزامي. فبتركزوا على هالنقطة، انا قلتها وبرجع بقولها، بتركزوا على هالنقطة انه ما بدنا نروح على الجيش، لانه الجيش صار ميليشيات واللي بينضم له بده يقتل الناس. فانا ما بدي اروح على الجيش، ما بدي اقتل الناس، بدي اعيش بسلام، بدي اعيش مثل ما عم تعيش كل الناس. وتصديقا لهالكلام امبارح صدر حكم من محكمة أوروبية بلوكسمبورغ في قضية رفعها أحد السوريين لاجئ في ألمانيا، إنه أنا ليش ما أخذ حماية؟ ليش ما باخذ لجوء كامل؟ أنا هربت من سوريا مشان ما أروح على الجيش وأقتل الناس. فإحدى المحاكم الألمانية رفعت القضية إلى المحكمة الأوروبية في لوكسمبورغ، فالمحكمة الأوروبية بتت بهالشيء وقالت صح، اللاجئ على حق ويجب إعطائه اللجوء الكامل وليس حماية. من يهرب من الجيش، من يهرب من الخدمة العسكرية في سبيل أنه ما يقتل الناس بسبب طائفة أو عرق أو أي شيء أو أي قوة، فبيستحق اللجوء الكامل وما بيستحق حماية. لذلك كسب القضية، يعني هو رفعها ب 2017. فظلت القضية ظلت القضية ماشية لل 2020. 2020 المحكمة رفعت القضية للمحكمة الأوروبية، فبتت المحكمة الأوروبية بصحة كلام اللاجئ انه يعطى لجوء كامل. وهالشي فتح كثير ابواب للشباب اللي اخذت حماية وما خدمت عسكرية، او اللي كانت مطلوبة احتياط واجت على المانيا او النمسا كمان صارت تعطي اقامة حماية، انه بياخذوا لجوء. من يهرب من الخدمة العسكرية في سبيل انه ما ينضم لميليشيا ويقتل الناس يستحق اللجوء الكامل. لذلك ارجع اكد على الناس اللي اخذت حمايه في المانيا او في النمسا او في اي بلد اوروبي، اخذت اقامه حمايه وهي ما خدمت عسكريه او انطلبت للاحتياط، يروحوا يرفعوا قضيه من جديد عن طريق محامي ويفتحوا ملفهم من جديد، اللي اخذوا اقامه حمايه وعندهم خدمه عسكريه وما راحوا عليها، بيروحوا يرفعوا مثل ما قلنا قضيه ويفتحوا ملفهم من جديد، انه انا هربت من سوريا في سبيل انه ما انضم للجيش، ما اروح على الخدمة العسكرية، والخدمة العسكرية عنا إلزامية في سبيل اني ما اقتل حدا، انا بدي اعيش بسلام، بدي اعيش مثل ما تعيش كل الناس. وللناس اللي على الطريق، او للناس اللي بدها تطلع من تركيا او باي بلد وصلت له وبدها تفوت على دول الاتحاد الاوروبي وتقدم لجوء، حاولوا تجيبوا معكم دفتر الجيش وشي يثبت انكم ما خدمتوا عسكرية او هربتوا من سوريا في سبيل انه ما تخدموا جيش وتقاتلوا مع النظام و... وتقتلوا الناس. هالورقة في عالم بتقول ما نقدر نجيبها. يا ناس، كثير عالم جابت اوراق من عند النظام وهي مطلوبة للنظام ومطلوبة بقضايا توصل للإعدام. فبالمصاري كل شيء بيطلع. يعني احد الناس انا بعرف مو واحد، اكثر من واحد جابوا اوراق من عند النظام وهم مطلوبين للنظام بالمصاري. فاي حدا الك بسوريا، اللاجئ اللي اخذ حمايه او اقامه سنه، هي فرصتك. والناس اللي جايه جديد جيبوا معكم دفتر الجيش، واي حدا لكم بسوريا يطالع لكم ورقه انه مطلوب للجيش من شعب التجنيد. وشعب التجنيد من قبل الثوره كانت بتبيع ابوها بالمصاري، فمو سائله لا عن بشار الاسد ولا عن قياده حكيمه. فأي حدا لكم بسوريا من شعبة التجنيد بيجيب هالورقة وبيقدمها كإثبات، وبياخذ على أساس إن شاء الله لجوء كامل. برجع بعيد، الناس اللي جاية جديد حاولوا تجيبوا معكم هالورقة أو دفتر الجيش.
الناس اللي مطلوبة احتياط ايضا هل تقدر تجيب هالورقة انه انا طلبت احتياط وهربت في سبيل اني ما ارجع انضم للجيش؟ اذا ما زبطت هالامر اذا ما زبط، طبعا انا بقترح انه اللي ما يقدر يجيب الورقة من سوريا من شعب التجنيد يحاول يروح على السفارة. ونحن بنعرف انه اللي معه اقامة حماية او اقامة مؤقتة بيحق له يدخل على السفارة، يروح بيجيب الورقة من السفارة بيقدم عليها، واذا ما عطوه اياها بيرفع عليهم قضية انه انا طلبت ورقة اني مطلوب للجيش او براءة ذمة بسوريا انه ما علي شيء وما حدا اعطاني. هم بالسفارة ما بيقدروا يعطوك براءة ذمة او ورقة انه ما عليك شيء، لانه اللي مو خادم جيش غصبا عنهم يعطوه ورقة. فاللي بيروح على السفارة اللي مو مخلينها ببرلين او باي بلد لزراق عيون بشار بس مشان الاوراق واثبات الهوية، يطلب منهم ورقة انه مطلوب للجيش وبيقدمها كاثبات. هاي كمان طريقة سهلة انا بنصح فيها. وان شاء الله اللي اخذوا حماية الكل بيرجع يفتحوا ملفه وبياخذ لجوء كامل. واللي اجوا جديد هاي فرصتكم، جيبوا معكم الورقة او جيبوا معكم دفتر الجيش مشان تثبتوا انكم ما خدمتوا الجيش او هربتوا من سوريا مشان ما تنضموا للجيش وتقتلوا الناس. وإن شاء الله أكون فدتكم بهالمعلومات، والسلام عليكم ورحمة الله.